نبتدئ بمشكلة الاختناق الليلي. ما هو الاختناق الليلي؟ هو انقطاع التنفس أثناء النوم بصورة متواصلة على الأقل 5 مرات كل ساعة، وكل انقطاع يستمر أكثر من 10 ثواني. يعني هاي يسمونها 10 ثواني انقطاع التنفس. إذا انقطع التنفس 5 مرات في الساعة وأقل ممكن يكون هذا طبيعي ومقبول، ولكن لو زادت نسبة الانقطاع عن 5 مرات كل ساعة أثناء النوم واستمر إلى مستويات أكثر من دقيقة، أكثر من 10 ثواني، يصل إلى نص دقيقة ودقيقة، معناته أن أكسجين ومستويات أكسجين الدم تقل بسبب عدم دخول الهواء، وبالتالي خلينا نتخيل أن الإنسان ما قاعد يدخل في جسمه كمية كافية من الأكسجين لتشغيل مختلف الأجهزة الحيوية عندك أو عند الإنسان أثناء النوم، وبالتالي كل شيء يتعرض لأنه يتأثر سلبا بذلك، بدءا بالدورة الدموية والقلب وانتهاء بالدماغ وإلى آخره. فالاختناق الليلي وانقطاع الأكسجين يسبب مشاكل صحية فعلا خطيرة، يجب أن ننتبه لها ونعالجها في الوقت المناسب.